أهلا بكم من جديد في الجزء الأخير من قضية رأي عام. ربما تكون قضيتنا القادمة أقرب للفكاهة والطرفة من القضية ذات الجدل. طلاق بسبب الشخير. نقف اليوم على تفاصيل قصتي طلب طلاق بسبب الشخير، وإن كان البعض يعتقد بأن العذر أقبح من الفعل، إلا أن المطالبين يرون أحقيتهم في طلب الطلاق، وأن الحياة الزوجية مستحيلة بسبب الشخير. الزميلة إيناس الحكمي تفاصيل. تعددت أسباب الطلاق والنتيجة واحدة: انفصال زوجين وسقوط ما يسمى مجازاً عش الزوجية. أغرب حالات الطلاق طلاق بسبب شخير أحد الزوجين. ليست فكاهة، بل حقيقة تثبتها وقائع الطلاق في المحاكم. والله أحاول أقلل قدر المستطاع إن شاء الله، إني أروح أحاول إني أروح الدكتور، أعرض نفس الدكتور، أحاول إني أخفف من الشخير هذا. كيف أنت تحاول تخفف من هذا الشخير؟ يعني بقدر المستطاع، توصيات الدكتور طبعا، يقول لي شيء أنا أتخذ نفس هذا. على حسب، إذا حبيت زوجي وحسيت بالسعادة معه راح أحاول أنصحه إنه يروح المستشفى ويتعالج وكذا يعني. إذا استجاب لكلامي هذا شيء زين، إذا ما استجاب راح يعني كم مرة أحاول معه، بس ما راح أطلب الطلاق. في حال إنه رفض يتعالج يعني ما مستحيل أطلب الطلاق يعني إذا كان السبب زي كذا. والله المفروض نصير نتفاهم أنا وياها، نحاول نروح المستشفى، نسوي أي طريقة نبعد. أن تعرف الدين الطلاق أبغض شيء. لا طبعا، لأنه شيء مزعج بالنسبة لي، شيء مزعج. ممكن إنك أنت تطلبين الطلاق أو إنه تقدرين تصلحين منه؟ لا، ما توصل إنه الطلاق عاد، بس إنه بقول إنه هذا شيء مزعج فيك، وبتكلم يعني بقنع عليه إنه يوخر هالعادة يعني. هو حقيقة مشكلة الشخير هو عارض صحي يمر فيه الإنسان، وليس له علاقة مباشرة بالحالة النفسية. طبعا من الممكن أن تنتج حالة نفسية ناتجة عن شخير الإنسان، ولكن الشخير بحد ذاته هو عارض صحي يرجع إلى اضطرابات صحية معينة. إحدى قصص طلاق الشخير لجواهر تلك التي تزوجت دون أن تعرف بعيبه، التي تقول: شخير طوال نومه لا يهدأ، لم تكتشفه مبكرا، لكن الوقت لم يساعده على كتمان سره عندما اكتشفت زوجته ذلك، والتي حاولت معالجته بشتى الطرق، وعند فشل العلاج طلبت الطلاق والانفصال. كأي اثنين يعني بشهر العسل يرجعون مرهقين، ممكن ينامون وكذا، هو يخليني أنام ويطلع الصالة يقول ما فيني نوم، أبغى أروح أتفرج على التلفزيون، أبغى كذا، كلها عدة حجج. كنت أنا أنام وما يعني أعطيت بال لهذا الشيء إلا مؤخرا، يعني زادت، يعني إن وقت الليل هذا مو مخصص للنوم، عنده للسهر. هو صراحة موضوع صعب شوي ومقلق بين الزوج وزوجته، يعني هو مو إنه موضوع سهل، لا صراحة شيء مزعج، خصوصا إنه لما ينام وكذا يزعج زوجته. فعلا الموضوع يحتاج إلى علاج، إنه أطلب منه دائما. أنا أعاني من المشكلة ذي مع زوجي، طلبت منه كذا مرة إنه يروح للطبيب، لكن أخذ الموضوع مو بجدية، لا فعلا هي مشكلة صراحة. هو أنا أول شيء بحاول إنه أقنعه وأقول ويشوف إيش المشكلة، إنه أكيد في حل، كل شيء أكيد في حل إن شاء الله يعني. إذا شيء يزعجني مرة بطلع الغرفة الثانية. أسمع صوت مهول، بس في البداية ما حطيت له إنه بال، قلت مرهق الرجال، يعني يرهق نفسه، يسهر، يطلع يسولف مع أصحابه، يعني ما يريح نفسه. فقلت يمكن السبب هذا، إن الصوت هذا اللي يطلعه، يعني لو شبهته بزئير الأسد يكون تشبيه قليل شوي بحقه. حتى زئير الأسد ممكن يكون له نغمة، يعني مو قصدي إني أتريق عليه، بس كان فعلا صوت مزعج جدا اللي هو يشخر. إذا صار مرة الصوت مزعج أطلع أروح غرفة ثانية، ما أنام بنفس المكان. كيف يتقبل هو كلامك لما تقولي له لازم تتعالج؟ هو يختلف ترى من شخص لشخص، هو عادي خلاص، أنا إذا نمت لا تنامين عندي، عادي اطلعي برا.
بس انه انا ما اشخر، منكر انه او غير معترف انه فعلا يشخر، يقول انا ما اشخر. لا، انت تكبرين الموضوع. أنا ما راح أنصح أحد بالطلاق، لأني أنا ما كنت حابة إني أكون كذا برضو إني أتطلق من زوجي، لكن أنصحها إنها تحاول يعني بشتى الوسائل. أنا يمكن عيبي يمكن ما لجأت لأي دكتور نفسي على أساس إنه يساعدنا، أو الدكاترة اللي الحين يقولون إنهم طلعوا أو سمعت عنهم أنا متأخرة إنهم يساعدوني الحياة الاجتماعية، يحاولون يلقوا لهم حلول ويجدون لهم حلول. يمكن لو كنت لجأت لهم يمكن ما وصلت للطلاق. فأنا أقول لهم يعني كل وحدة تحاول تلقى لها حل، لأن مسألة إنها ترضخ وتقبل الصوت المزعج هذا، أنت لو كان الصوت مني أنا صادر ما راح يتحملني لو ثانية. هو بالفعل يعني الأمر مزعج، وخصوصا إنه الزوجة لما تعاني بشكل يومي مستمر، وخصوصا إذا حطينا في الاعتبار إنه هذه الأصوات مزعجة، يعني بالفعل أصوات مزعجة وتصدر عن الشخص عن الشخص من غير وعيه، فبالتالي هو ما يشعر في نفسه أثناء النوم إلى أي درجة الصوت قاعد يزعج الزوجة. أبو مشاري على الطرف الآخر ليس بأفضل حالا، منذ 2 وهو يستجدي عودة زوجته لبيتها وأطفالها التي تركتهم بسبب الشخير أيضا. رفضت عودتها قبل علاجه، فلا يمكن لحياتهم الزوجية أن تستمر بوجود ذلك الشبح المخيف الذي يطل عليها كل ليلة، وليس للزوج المتفاجئ سوى الانتظار ومحاولة الإقناع التي يأمل أن تنجح. القصة أنها عشان الشخير وتتضايق مني في وقت النوم، وعشان كذا طولت عند أهلها عشان الشخير، وتقول روح عالج نفسك، بس أنا اللي ما عالجت. لا، حدد لي كم المدة اللي جلست عندها؟ سنة. سنة. طبيب يشوف طبيب ولا يشوف ايش المشكلة، وان شاء الله يعني انه تتحل، يعني ما هي مشكلة كبيرة توصل الطلاق. انه مثلا اقلها يروح لما صيدليه كحل اولي، اطلب اي دواء من الصيدلاني انه يمنع الشخير او مخده او اي حل مؤقت. ما في، روح لم طبيب اخصائي يشوف المشكله هذه ليش، عالجها جذريا لانها فعلا مزعجه. هي منعت الشخير، المفروض هي توقف معي اصلا، تروح معي المستشفى وتوقف معي وقفتي هذه، يعني سبت الشخير. زين، يعني لو بروح اقول لها هذه اني عندي انا سبت الشخير، يعني عادي ما يزعل اصلا، اني تقعد عندهم سنه انا سبت الشخير، وتجي معي تروح معي توقف معي. انا ما يوقف معي الا زوجتي، يعني لو اي شيء المفروض توقف معي في الوقت هذا، توقف يعني عشان نروح المستشفى ونشوف العيال، وعشان كل واحد عشان العيال ما يتشتتون. ممكن تكون هذه الاضطرابات داخلة ضمن اضطرابات أثناء النوم أو اضطرابات التنفس أو مشكلة السمنة الزائدة عند بعض الأشخاص، ولكنه ليس حالة نفسية أو ناتج عن حالة نفسية معينة. طلاق الشخير إن صحت التسمية قد لا يكون مقنعا للكثيرين، كون الحياة الزوجية أسمى من انهيارها بسبب مشكلة صحية بسيطة لأحد الطرفين، قد يكون شماعة يعلق عليها فشل الزواج، وقد تكون ضيق نظر من أحد الزوجين بمفهوم تلك العلاقة. لا طبعا بطلب الطلاق، لأن يعني وقت نوم وقت راحة، ما لي خلق أحد يزعجني، أما أنه يتعالج من هذا الشيء أو أني طبعا بطلب الطلاق. لا يفكرون إنه لا، إنه مثلا ما في مشكلة أو إنه غير مزعج. لا والله شيء مزعج صراحة. إنه فيك النوم وما تقدر تنام عشان الصوت المزعج اللي جنبك. إنه ليش الأطباء موجودين؟ كل مشكلة لها علاج. يعني زوجتك تستاهل منك إنك تعالج علشانها، أقلها مشكلة الشخير هذه. إذا استدعى الأمر هل تطلبين الطلاق؟ بالنسبة لي لا، أنا أم غرفة ثانية ولا أطلب الطلاق. لا طبعا ما في حل، يا أنه يتعالج يا أنه يطلب الطلاق. يعني أن الإنسان يعني وقت راحته وقت النوم، وأنا أبغى أرتاح، ما أبغى أسمع أحد. طبعا ما راح يتحمل، لأني أنا لو أشخر أكيد راح هو ما راح يتحمل هذا الشيء، بيقولها في وجهي بعد. طيب ما حتحاولين حتساعدينه وتقولي له تعال نلجأ للدكتور، لأعشاب، لشيء من هذا القبيل؟ أنا أتوقع هذه المشكلة ما لها حل. أوكي، فأنا يعني أحس ما أدري، ما في حد يصبر على هذا الشيء. كم حتتحملينه تقريبا؟ شهر شهرين.
طبعا لأن أنا لو بشخر ما راح يتحمل. بالفعل هو يعني أنواع، هو يعني يعتبر ناتج عن السبب. إذا عرف السبب اللي يعني يؤدي إلى الشخير راح ينعرف نوع الشخير هذا. في بعض الأشخاص عندهم شخير ناتج عن اهتزازات معينة في الحنك، هذه ممكن تكون عيوب خلقية. أثناء الفحص يعني الطبي يلاحظ الطبيب أنه يكون فيه ثخانة في الحنك، أو نقدر نسميها نوع من الكثافة في المجرى التنفسي، فبالتالي تحدث هذه الاهتزازات. وفي شخير متعلق بزيادة الوزن، في شخير متعلق بمشاكل في التنفس، أو الناس اللي يعانون من مشاكل صدرية أو مشاكل في الربو من الأنواع هذه. ومن باب السخرية نقول إن كان الرجال قد اخترعوا مسميات عدة ذريعة للزواج، فيبدو أن الجنس الناعم اخترع أيضا مسميات عديدة تبريرا للطلاق. فالزوجات يعانون من هذه النقطة، خصوصا لما يكون هي من النوع اللي نومها خفيف، فتبدأ تحس أنه يعني انتهى الليل وهي ما قضت أي وقت في النوم والراحة، فبالتالي تبدأ الشكوى وتبدأ الإحباطات ويبدأ النفور الزوجي وتبدأ المشاكل المتعلقة بعدم الأريحية وعدم الانسجام في يعني مشاركة الشريك. والله أكيد لازم أحترم رغبتها وردة فعلي أن نتوصل إلى حل سلمي. يعني كمثال لو نستخدم حقة الطائرة أخليها تستخدم سدادة الأذن، أو أني أنا أغير مكان نومي، نسوي فصل سلمي. أقول لهم إنه ما تسوى يعني إنهم يخربون يعني شيء عشان موضوع تافه، يعني يقدرون يحلونها بينهم في طبيب، في أشياء كثيرة، أو لأنه هو شيء بالجسد، يعني مو بكيفه. ما راح أطلقها عشان الموضوع زي هذا، يعني ما أحس إن الموضوع الكبير يعني اللي يستاهل قضية إني أطلقها. لا، ما راح أطلقها، لكن متفقين كل شيء إلا الناحية هذه. ما راح أعرض نفسي للطبيب، إن شاء الله إنه راح يحل المشكلة هذه. إذن مع قضية الطلاق بسبب الشخير كانت هذه آخر نقطة في حلقتنا. أشكر لكم متابعتكم، وأدعوكم كما هي العادة إلى مشاركتنا الرأي والتعليق عبر هاشتاج قضية رأي عام، أو من خلال حساباتنا المنتشرة في الشبكات الاجتماعية. إلى أن ألقاكم بصحبة قضايا جديدة في الأسبوع القادم، أنا ياسر العمر يتمنى لكم أياما سعيدة وهادئة. دمتم بخير. في أمان الله.